وزبايننا زباين دار الكرم، اهلا وسهلا فيكم. اللي بده تشكيله خضار وفواكه سوريه شحن طياره، لوين بروح معلم؟ بيجي لعندنا لدار الكرم. صور على الخيرات، شوف ما شاء الله معلم، احلى تشكيله على الكيف وعلى الخاطر. تعال اقول لك، قرب قرب، ما شاء الله. شوف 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 معلم، التوت السوري الهزاز معلم، حبه مثل العسل. شوف ما شاء الله التوت ولا اروع من هيك. تعال لهون معلم وشوف اليوم لست البيت. شوف على هالورقات معلم، ورق عنب سوري معلم مثل الحرير. قرب لهون، الدراق الكعكه موجود معلم، الريحه ما شاء الله. وهون معلم المشمش العجمي السوري الحلو، شيء ولا اروع من هيك. الجارنك السوري معلم اخر ايامه. وهون شو في عندنا؟ هون هون تعال تعال معلم، باذنجان الاسود البلدي معلم مثل المرايا، البطاطا السوريه الاسبونتا للقلي ولا اروع من هيك. هون الغرام يا معلم، هون العشق، الكرز السوري معلم، الحبه الجامبو، المشمش البلدي ولا اروع من هيك. هون شو في عندك معلم؟ ذهب اخضر، الباميه السوريه الزيرو اللي على كيفك، الفاصوليه المالطيه معلم ال fresh. يا عيني على هالدراقات،